بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نكملو لا بارتي دو لا ديكوفيرت. ديجا كنا بديناها في الحلقة اللي فاتت، اللي ما شافهاش يرجع يشوفها. نكملو على بركة الله، على بركة الله. La découverte du besoin du client représente au moins 40% du temps de l'entretien. يعني هذاك لابيل ديالك اللي غدير 40%، يعني تقريبا نص ديال لابيل من غير الاقناع ومن غير البريزونطاسيون ومن غير الكونكلور لابيل، يعني الخاتمه ديال لابيل 40% ديالها، يعني 40% il représente juste هذه المينيموم، لا بارتي ديال لا ديكوفيرت. هي اهم مرحله تقريبا ملي كتبدا تهضر مع الكليون. خصك تعرف البوزوان ديالو وشنو خاصو. دونك عطينا كلكو زيتاب ما خصنا نديروهم، ولا خصنا نتوخاو الحاضر ملي نكونوا في لا بارتي ديال لا ديكوفيرت. alors قالك il ne faut absolument pas brûler les étapes ni passer trop vite à l'argumentaire de vente. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire ما خصكش تحرق المراحل. brûler les étapes بنفس التعبير ديال العربية، حرق المراحل، يعني خصك تمشي معاه با ابا، بشويه بشويه، وما خصكش تدوز ديريكت. قالك عاوتاني ني باسي ترو فيت على لارغومونتير، ماشي تدوز بالزربه باش تدوز لارغومونتير اللي هو باش تقنعو تبيع ليه. لارغومونتير هو دوك بحال قلتي دوك الادوات اللي عندك باش تبيع ليه، الادوات اللي عندك ولا لي زافونتاج اللي عندك باش تقنعو يشري عندك البرودوي ديالك. قالك ما خصكش تدوز دغيا لهاديك ليطاب تحرق المراحل، با ا با. خصك دير لا بارتي ديكوفيرت ديرها مزيان. قالك il faut découvrir, cibler les besoins du prospect afin de proposer les meilleures offres. ضروري خصك تكتشف شنو خاصو وخصك تسيبلي، يعني بحال كتنيش على سيبلي، هي كتجيبها في الهدف. سيبلي لي بوزوان دو بروسبي، خصك تعرف شنو خاصو، سي اوبليغاتوار. الا ما عرفتيش شنو خاصو راه واخا تبقى تهضر معاه حتى الاخر ما يشريش من عندك. afin de proposer les meilleures offres. هنا قال لك حيت انت ملي كتكون مع شركه مثلا كيكون عندك دي زوفر، مثلا مع اس اف ار. ديما كناخذ ليكزامبل ديال اس اف ار، راه ماشي على مثال، كنضرب بها غير مثال، ماشي على مثال الحصر. وكرا تقدر تاخذ اي سوسيتي اخرى، مثلا اي سوسيتي كتبروبوزي عندها دي زوفر دي سيرفيس. دونك نتايا خصك تبقى تبوزي عليه دي كيسيون تتعرف شنو هو البوزوان ديالو، اشنو خاص هاد البروسبي اكزاكتومون، حيت كل واحد كيختلف على الاخر. داكور. قالك عاوتاني une bonne découverte permet de répondre au mieux aux objections auxquelles vous pouvez être confronté. قالك احسن، يعني خدمتك اللي غديرها مزيان سي une bonne découverte. يعني لا بون ديكوفيرت في لا بارتي ديكوفيرت هي غتجاوب على لي زوبجيكسيون، غتخليك تجاوب احسن طريقه على لي زوبجيكسيون. لي زوبجيكسيون هي التدخلات اللي غيعطيك، الاسئله، حيت راه ما يمكنش غتشري غتعيط لشي واحد وغتبيع ليه ما يسولكش اسئله، سي اوبليغاتوار. هنا فين كيبان واش عندك حافظ البرودوي ديالك، حافظ البروجي ديالك، وكتعرف تجونغلي بلي مو ولا لا. حيت غيبدا يسولك راه غيخرج على الموضوع، راه ما يبقاش معاك غير في السكريبت، غيبدا يقولك علاش، كيفاش، مناش، واش مزيان، شكون قالها ليا، وباش غتثبت ليا باش غنعرفك انت اس اف ار. يعني هاد لي زوبجيكسيون كاملين انت خصك تكون عارف الجواب ديالهم، يعني غيعطيوكم دي تريتمون دوبجيكسيون باش تجاوبوا عليهم. اون بون ديكوفيرت يعني هاد المرحله الا بغيتي تدوزها مزيان خصك تجاوب على لي زوبجيكسيون ولا التدخلات auxquelles vous pouvez être confronté، اللي غتواجهك في هاد لابارتي هادي.
دونك خصك تعرف تجاوب عليها حيت غتواجهك سي سور اي سيغتان غيسولك اسئله دونك انت خصك تعرف تجاوب. قالك سو كون شيرش ا سافوار اش علاش كنقلبوا نعرفوا سي لا كارت ديدونتيتي بحال الهويه بطاقه التعريف لا كارت ديدونتيتي سيتادير هما يشرحوها كي مون كليون شكون هو هذا الكليان ديالي هذا الكليان اللي باغي نبيع ليه شكون هو سيتادير renseigner ou non dans le fichier déterminer sa fonction بمعنى واش غتشوف واش الكليان هذا حيت الفيش ملي كتطلع لك كيف قلت لكم شرحت لكم الفيش ملي كتطلع لك في البي سي ديالك في الاورديناتور راه كتطلع لك فيها السميه ملي غتقول لي وي بونجور مسيو دوبون راه هي هذه renseigner او نون سور لو فيشي لو نون vous voyez دونك خصك تعرف انت الكليان ديالك بعدا شنو سميتو فين ساكن تعرف عليه ديجا لي ديتاي ديالو غيطلعوا لك في لافيش و بارفو ما كيطلعوش خصك تسولو دونك ديجا مسيو جو سوي افيك مسيو داكور قالك عاوتاني خصك تعرف كو فو مون كليون اشنو باغي الكليان il faut déceler ses besoins ses envies ses motivations c'est déceler ses besoins خصك تعرف الحاجيات ديالو ses envies c'est-à-dire الخواطر بحال قلتي داكشي اللي كيجول بالخاطر ديالو داكشي اللي كيتمنى سي موتيفاسيون الحاجه اللي كتموتيفي الحاجه اللي كتخليه باغي يشري هما لي موتيفاسيون الحاجه اللي كتحفزو. alors هنا قال لك lors de la découverte le télévendeur doit s'appuyer sur قال لك lors de la découverte ملي كتكون في هذه المرحله ديال لا découverte le télévendeur doit s'appuyer يعني خصك تورك appuyer بمعنى كتورك s'appuyer sur بمعنى خصك ما تفوت هذه المرحله حتى تكون دقدقتيها يعني شرحتي ليه مزيان s'appuyer يعني تورك مزيان على هذه لابارتي هذه تشرحها ليه مزيان. دونك عندنا ثلاثه ديال المراحل خصك تدوز منها كاين ليكوت اكتيف كاين لومباتي وكاين لو كيستيونمون. دونك ليكوت اكتيف غنهضروا عليها بالديتاي في المرحله الجايه. المهم ليكوت اكتيف فيها ليكو شنو هي الدوي وتخليه يدوي ويدوي ايكو يعني الي روتور. هادشي كنقول لك مثلا كيقول لك عندك في الكاسك ديالك ليكو يعني كتسمع الصوت يعني خصو يدوي وتسمع. ليكوت اكتيف خصك تعطيه ودينه تخليه يدوي مزيان. كاين لو سوتيان هي كتعاونو. كاين ريكابيتولاسيون. اشنا هي ريكابيتولاسيون يعني ملي كيدوي معاك مثلا كيقول لك بغيت هادي وهادي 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 وكيسالي انت كتغوفورمولي داكشي كتريكابيتولي يعني كتقولي مثلا ملي كتسالي معاك كتقولي دونك سي جو كومبرون بيان مسيو vous m'avez dit que vous utilisez tant et que vous avez besoin de tant d'accord et la reformulation عاد انت كتجي كتقول لي très bien donc si je comprends bien هادو هما لي besoins ديالك alors moi ce que je vous propose et كتغوفورمولي داكشي كامل اللي شرحتي d'accord هادي هي ليكوت اكتيف. كاينه لا دوزيام شوز لومباتي يعني كيف كنقولوا كيف شرحت لكم لومباتي يعني كتحن فيه شويه c'est-à-dire هما شارحينها se mettre à la place ou dans la peau du client. la peau هي الجلد la peau الجلد ديالك دونك se mettre à la place يعني كدير راسك في بلاصتو يعني بحال انت معيط لك شي واحد et dans la peau يعني كدير راسك في بلاصتو دير راسك في بلاصتو بعيط لك شي واحد مثلا بغى يبيع لك اشنو غدير فهمتي يعني خصك تاخذو بشويه وخصك بالخاطر. انت قال لك accepter qu'il puisse exister des idées différentes. فوالا خصك ملي تكون في الحوار ماشي خصك تعرف بلي راه يقدروا يكونوا دي زيدي مختلفين افكار مختلفه راه ماشي انت ديما عندك الحق راه ضروري يقدر يكون هو عنده الحق. دونك ديما خصك تعرف تاكسبتيها خصك تعرف تسامح وتاخذ بالخاطر ديالو بشويه ou parfois كتولي تقولي c'est vrai je comprends oui je me mets à votre place monsieur je comprends parfaitement. parfois كيقول لك je reçois pas mal d'appels à la longueur de la journée نهار كامل وانا je reçois des appels oui je comprends parfaitement monsieur خصك تسومباتي معاه
la sympathie مع شويه كتقولي je comprends, je me mets à votre place. Moi également, quand je suis à la maison, je reçois pas mal d'appels de prospection ou bien de publicité. Mais là, monsieur, je vous appelle, c'est très intéressant. Et كتكمل معاه. قال لك admettre les objections de fond, c'est-à-dire argent, non disponibilité. بمعنى خصك accepter هذوك les objections ولا خصك تجاوب على لي زوبجيكسيون اللي كيسولك عليهم كيكون متعمقه شويه سورتو ملي كيكون فيها لارجون الفلوس ولا ديسپونيبيليتي نون ديسپونيبيليتي بمعنى مثلا السيرفيس ناقص ولا شي حاجه داكور admettre des objections de forme module de paiement et la date de livraison يعني خصك تجاوبوا ولا تمشي معاه بالخاطر في هاد لي كيسيون ديال لي زوبجيكسيون ما تدخلهاش المود دو بايمون واش غيخلص اسبيس ولا شيك ولا فيرمون كتكون باغ اكزومبل كتقطع عليهم كتسمى بريليفمون اوتوماتيك يعني كتقطع لي ديريكت من البنكه بلا ما كيشعر بها ولا كتكون مثلا شيك كيخلص باغ شيك فوالا ولا اسبيس يقدر يخلص اسبيس في لاجونس ديالهم ولا كتهضر لي على لا دات ليفريزون ملي كيبدا يهضر لك على لا دات ليفريزون مثلا خصك تشرحها ليه بالديتاي نوار سور بلون ما خصكش تخبي عليه شي حاجه كاين عاوتاني لو كيستيونمون الكيستيونمون هو التساؤلات الاسئله اللي غيقول on distingue 3 types de questionnement كاينين 3 ديال لي تيب ديال الاسئله ملي كتكون كدوي مع البروسبي ديالك راه غتسولو في لا بارتي ديال لا ديكوفيرت 3 ديال الاسئله 3 الانواع ديال الاسئله كاينين en général كاينين des questions ouvertes les questions ouvertes servent à comprendre كتعاونك باش تفهم faciliter l'expression كتسهل وصول المعلومه à dialoguer يعني à dialoguer à échanger dialoguer et échanger يعني كتبادل معاه الحوار il commence par un adverbe l'adverbe هما pourquoi combien comment quand d'accord ديما كتسول des questions pourquoi vous avez fait ça combien vous utilisez de giga comment vous faites au niveau de votre installation ou bien machin quand est-ce que vous avez payé votre abonnement vous voyez pas des questions ou là كتسولو interrogatif une question interrogative quel est votre mode de هنا كيجاوبك d'accord كاينه question fermée كيجاوبك بوي ولا non question fermée كتسولو monsieur vous êtes satisfait de votre abonnement non ملي كتسول pourquoi عاد كدوز الكيسيون اوفيرت كتولي pourquoi كيبدا يسول parce que monsieur ta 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 vous voyez وكاين question alternative بمعنى كتعطيه دي زالتيرناتيف انت كتعطيه مثلا كتقول ليه monsieur est-ce que vous préférez avoir un abonnement fixe ou un abonnement de 15 gigas ou bien un abonnement de 20 gigas كتعطيه دي زالتيرناتيف كتعطيه لو شوا وهو كيختار شنو بغا هذه alternative فوالا دونك كنتمنى انكم تكونوا فريمون استفدتوا في هاد لا فيديو هادي لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي ندويو على l'écoute est une assurance de qualité pour le client الا كتسمع ليه راه كتغاسوريه حيت الا انت ما كتسمعش ليه وباغي تبيع وملي كيقول لك شي حاجه ما كتديهاش فيه راه ما درتي والو دونك غنشوفوها ان شاء الله في لا بروشين فيديو اللي هي ديال غدا ان شاء الله كنتمنى نبقى غادي بهذا الريتم chaque jour فيديو ولا 2 فيديو كاع باش نحاول نكمل هاد الفورماسيون فيت في وندوز لشي حاجه اخرى ان شاء الله الا عندكم دي كيسيون n'hésitez pas à me laisser sur Instagram راه صوبت واحد الكونت خصكم تباركوا ليا ديجا راني صوبت واحد الكونت انستغرام دونك الا عندكم شي كيسيون بيرسونيل ولا انفورماسيون بغيتو نجاوب عليها سور لو شون انستغرام راني كنجاوب عليه راني جو سوي توجور كونيكتي سوف سي كنت ناعس ولا شي حاجه كندير شي حاجه اللي هي ضروريه ميزا بار سا راه كنجاوب دغيا سينون راه كاين لادريس ميل وكاين الباج فيسبوك ايغالمون المهم غتلقاو هادشي في صندوق الوصف دمتم في رعايه الله على بروشين ان شاء الله